هذا تنتظر. فرنسي. اهلا وسهلا، وحياك. هلا هلا، شلونك؟ اهلا وسهلا بكم. الله يخليك. السلام عليكم. حالك يا ولد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا. حياكم. السلام عليكم. مشترك يساعدون. عندك قميص؟ بس حولها على هذا الوان بس. طال ساعد؟ وين سنجولاني معروف؟ هو اللي يسوي معروف. والله ما الراس. والله الأبطال المرسلين. تقدر اصور. موصلية. اليوم ان شاء الله ما قاعد اصور. صوري زين، صوري زين، كنت احلى الرياضه. ها؟ شو تصيرين؟ شنو انت؟ ايه اللي قاعد اسوي؟ موصلية. تنزيلات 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 جواري تنزيلات. هشام هلا وين؟ ها شلونك؟ حبيبي ما اعرف. ان شاء الله. ارتاحينا خلصنا من الدواعش. نعم يعني وشليبية انا كويس طوارئ كامي على مطلق ايام كم الغرف اثنين. شلونك اخبارك؟ كان شيء؟ اي والله هذا شيء. اللحم والقطعة، القطعة همية. اما القطعة ما يصير لحم جسمه قربان. هذه يا غنم موصلية. الموصلية على راسي. ان شاء الله ان شاء الله. انت 3000. صح. هلا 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 بالحج. استريحة طيبة. تسلم اخوي الغالي، تسلم. تشكيلة 4000 4000 تشكيلة 4000. وانت عينك على التصوير، عينك وزين اصور. يلا سمير شايف. سمير. هلا بيك خالد. الموصلين ابعد ابعد حتى لا يشوفونك اهلك ابعد. والله خوي اللي يجي هو ولا غالي. موصلية موصلية. عمك حمي 5 خويا 4.5 5.5. كافي تلحقني. يا دكتور يا دكتور والله الموصلية سهلة كافحت الموصلية. عندك تحكي؟ عندنا شو نحكي؟ المعاش بلاش 300 دينار طماطم، البصل ب 300 دينار، ما تقول ايش نحكي؟ الموصلية 4 بالفن نظيف، 4 بالفن نظيف، 4 بالفن نظيف. يا مال اليوم 4 بألف، 4 بألف، 4 بألف. احنا هسه عنا بعد التحرير عايشين حاله طيبة، ماكو اي مضايقه من اي شخص من اي مكان، متونسين، الاسواق قاعد تمشي. هذا صحيح السوق شوية اثرت، بس معلش يعني مستمرين حياة ونسه. بس نطالب احنا باطفاء هالحرائق، يعني ما اعرف هالحرائق هذه صارت ما عاد تطفي. الكهرباء جتها اسبوع ساعة ونص بس، ها صار اكثر من 3 اشهر ماكو كهرباء. المي يجي باسبوع مرة، اسبوع مرة. المستشفى طلبنا اعاده الى المستشفى. الرواتب الموظفين ما قاعد يستلمون، هسه ابو الاسمنت، ابو التربية، ابو الصحة ما قاعد يستلمون. سووا مباشرة اليوم صار اكثر من شهر ونص، شهرين ما قاعد. فنطالب احنا. المدارس داومت، قاعد تداوم المدارس، رغم المدرسين قاعد يطالبون برواتبهم، الا قاعد يمشون. والله الحمد لله حاله قاعد تمشي جيدة. احنا متابعين قناة الموصليه، يعني قناة الموصليه احنا نطالب قناة الموصليه تمثال يصلها بالموصل، نطالب لان وقفت هالناس وقفه مشرفة، جزاهم الله خير وممنون على راسي. تفضل خالد. رجعوا لي. 900 ب2000. السلام عليكم.